يسعد أوقاتكم حبايبي، وأهلا وسهلا فيكم بقناتي قناة إسراء. رجعنا لكم فيديو جديد ووصفة جديدة، ورح نعمل مع بعض إن شاء الله القطايف العصافيري، ولكن القشطة منزلية. رح أعمل معكم بداية القشطة المنزلية. تابعوا معي خطوات العمل. بداية حضيف لتر من الحليب كامل الدسم، تحديدا كامل الدسم، وأيضا حضيف كريمة الطبخ أو كريمة خفق الحلويات. أنا ضفت كريمة خفق الحلويات. ليش رح نضيف كريمة خفق الحلويات؟ لحتى نعطي دسامة للقشطة. وأكيد القشطة هذه رح نستخدمها بكل الحلويات الشرقية والعربية. مثل ما أنتم شايفين رفعت الحليب على النار. راح أنتظر عليه لحد قريب ما يغلى معي بدقيقة دقيقتين. راح أنزل الخل. كمية الخل اللي نزلتها نصف كوب صغير. الخل اللي استخدمته خل أبيض، فيكم تستخدموا أي خل متوفر عندكم. أستنى على الخليط على النار إلى أن يغلى معي مدة دقيقتين تقريبا. مدة الغليان راح تكون، وبعد هيك أطفي عليه. مثل ما أنتم شايفين أنا حاليا طفيت عليه، وهسه صارت جاهزة معي تقريبا الخطوة الأولى. أنزل الخليط في داخل المصفاة. مثل ما أنتم شايفين الحليب فصل معي. الخطوة اللي بعدها راح أضيف لتر من الحليب، أيضا حليب كامل الدسم. حتتساءلوا ممكن نعمل القشطة البيتوتية من الحليب البودرة؟ نعم، ممكن نستخدمها في عمل القشطة البيتوتية. ضفت لتر الحليب، حضيف ربع كوب من النشا، وأيضا ربع كوب من الطحين، معلقتين من السكر، وأيضا حضيف معلقتين من السميد. ممكن نضيف السميد الناعم أو السميد الخشن، العفو المتوسط، ما في أي مشكلة. نحرك الخليط على البارد، وبعد هيك نرفع الخليط على النار. مع استمرار التحريك، ضروري جدا أنه نستمر في تحريك هذا الخليط لحد ما القوام يثقل معي. ولحتى أزيد من دسامة ونكهة القشطة حضيف زبدة. كمية الزبدة اللي أنا ضفتها 50 غرام تقريبا. بعد ما يثقل معي الخليط حضيف الزبدة، وأستمر في التحريك لحتى أصل للقوام اللي بدي إياه. طبعا أكيد القشطة لازم تنعمل من قبل يوم وتتجهز وتنحط في الثلاجة، وثاني يوم ممكن نستخدمها وتكون جاهزة للاستخدام. هيك تقريبا القوام صار جاهز معي. هذا القوام المطلوب. الخطوة اللي بعدها، الخطوة اللي عملتها أولا، الحليب اللي فصل معي في بداية الفيديو راح أضيفه على الخليط اللي جهزناه هسه، وأخلط المكونات مع بعض. طبعا أنا بهاي الأثناء كنت طفيت النار. أخلطهم مع بعض لحتى يمتزجوا في بعض. أكيد القشطة قوامها بيكون مغربل، ما بتيجي ناعمة، بس أنا استعملتها وجدا طلعت يعني طعمها رائع. حبيت أشارككم هذه الخطوة وهذا الفيديو. وهيك القشطة بعد ما بردت معي راح أغطيها وأدخلها الثلاجة وأستنى عليها لثاني يوم. طبعا أنا مسبقا نزلت لكم فيديو القطايف، نفس عجينة القطايف حنزل عليها نكهة أو زبدة البستاشيو أو زبدة الفستق الحلبي. حابة أعمل القطايف بزبدة الفستق الحلبي والنوتيلا، وبهذه الطريقة أيضا أصبهم في مقلاة يكون سخن.
وأيضا حنزل على الخليط النوتيلا، وأيضا أخلط المكونات مع بعض، وأبدي أنزلهم داخل المقلاة السخنة مثل ما أنتم شايفين. إن شاء الله تجربوها وراح تنال إعجابكم. النكهة جدا رائعة ومميزة. وهيك صاروا تقريبا جاهزين معي. ما بتاخذ فترة استواء أبدا على النار القطايف. هسا حبيت تشوفوا القشطة. طبعا هذا ثاني يوم، وقوامها كيف متماسك. مثل ما حكيت لكم سابقا، هي نوعها بتكون قشطة مغربلة، ولكن عمل منزلي، بتكون أكيد أفضل من الجاهزة. راح نحشي القطايف العصافيري اللي عملناهم قبل شوي. أنا نزلت لكم طريقة عمل القطايف. راح أحتاج فستق الحلبي، وأيضا القشطة اللي عملناها مسبقا، وأحشي القطايف العصافيري بهذه الطريقة. راح أسكر نصف عجينة القطايف، وأحط القشطة في الجهة العلوية من القطايف، وأزينها بالفستق الحلبي بهذا الشكل. وهذه الطريقة اللي عملناها بالنوتيلا أيضا. وتتقدم مع القطر البارد. يفضل إضافة القطر عند مناكلها يعني. وهاي عجينة القطايف العادية بدون أي إضافات. حبيت أقدم لكم فد شي مميز ونكهة مميزة، إن شاء الله تنال إعجابكم. لا تنسوا الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس، مشاركة قناتي مع أحبابكم وأصحابكم وأصدقائكم. إن شاء الله راح أرجع لكم فيديو جديد ووصفة جديدة، وأكيد راح أعمل لكم طرق ثانية للقشطة. ونحشي كل الكمية بهذه الطريقة. وهاي النتيجة صارت جاهزة معنا. ما بتتخيلوا الطعم والنكهة.